كل التوفيق للمنتخب العراقي، خاصة انتم تلاحظ يعني بهذه البطولة قدم مستوى رائع. كل اللاعبين يعني ما شاء الله عليهم، اللاعبين الشباب واللاعبين الخبرة كلهم قدموا مستوى جيد، قدموا مستوى يليق بسمعة الكرة العراقية، يليق بهذا الجمهور اللي حضر للمباريات. اكيد احنا كلنا الشعب العراقي ندعم المنتخب العراقي ان شاء الله مباراة غد، وان شاء الله يا رب يكون الكاس عراقي. المنتخب العراقي لعب اول مباراة مع المنتخب العماني، يعني اكيد صارت خبره يعني عند اللاعبين انه لعبوا اول مباراة مع المنتخب العماني، عندهم نظره كاملة عن اللاعبين، عندهم نظره كاملة تختلف المباراة الاولى مثل المباراة النهائية. هاي مباراة نهائية، هاي مباراة يعني مباراة حاسمة، مباراة انه المنتخب العراقي يعني ياخذ اللقب، وان شاء الله المنتخب العراقي يعني الى اللقب. الجماهير العراقية دائما ما انه فرحتها الوحيدة هي كره القدم، فتشوف انت اكثر المباريات اللي يعني خاضها المنتخب.